السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سي 3 بيكاسو. هيدي السيارة اجت لهون بالشحن، يعني ما بتضرب مارش، بتفتح كونتاك، ما في شي، دعس على الفريم. انا حاعملها لهيدي السيارة سكانن سيتروين. اوكي، هلا موديل جديد هيدي السيارة، يعني فيها كامبوس مشان ما اغلط مثل هديك مرات حله اوتوماتيك. خلى يقرا البين نمبر يعترف فيها للسيارة. اعترف فيها، وهذا الموتور كود 9 ها بي بعتقد. اوكي، هي السيارة، معلومات عنها، دياغنوزة. انا حاعمل لها هلا كومبليت ريد، نشوف اذا بيفوت عليها. حوقف التصوير مشان ما يطول الفيديو. هذا خلص هون الاخطاء، اعطوني بالبي اس اي والجير والابي بي اس والسيرفو، هو الكيدون دركسيون، بي اس ام، علبة الفيوزات اللي بقلب قلب الموتور. انا هلا مضطر محي كل شيء لانه يمكن بس منه مبين معي الموتور نهائيا، يعني هي اول شغله. حمحي كل شيء، انا قل له اوكي ديليت اول، يعني يبلش يمحي فيهم ليخلص. نرجع بنشوف القصة، بس دغري بين ان البي اس اي ضل في عنده 5 اخطاء. اوتوماتيك جتريبي هو الجير، هذا كمان عنده عطل، والاي اس بي عطلين ضلهم موجودين. شوف اذا بيخلص دغري. خلص تمام. اول شغله انا بفوت عليها عاده على طول اللي فوق فوق فوق، اول شغله هي اللي فوق. بنشوف اعطيني اخطاء. هي الاخطاء، اول عطل بيقول لي هون ما فيني اعمل السيلف، يعني ما في ريسيلت اوكي للسيلف، انه منه مزبوطه. والعطل الثاني بالاي سي او نو كوميونيكيشن. هون للضوء القداماني، الضوء النابل تبع الضباب يمين وشمال، وهذا تبع الزيت. اوكي، هون اول شيء ما عنده كوميونيكيشن بالكامبوس للموتور. برجع لورا، بنروح على الجير. شبو انا داول 4 اشارات مشان يضل في كهرباء عندي. عمل لي هون في عنده غلط مع هو والاي بي اس، يعني في شيء منه مزبوط. فالشي فيرتي، الفيرت يعني المعلومات خطأ. وعنده هون ما عم يقدر يفوت على الكمبيوتر تبعت السيارة. نفس الشيء هي ذاتها كمان طلع عنه. شكله عنا المشكلة بالاي سي او تبعت السيارة، نو كوميونيكيشن. هيدي مشان الاين بارك هيلفي تبعت البي دي سي سنسور، بارك ديستانس كنترول، اين بارك شتويا جريت. بيقول لك هون البارك شتويا اللي هو البي دي سي البارك ديستانس كنترول منه شغال، في شي عنده غلط.
وكمان عنده مشكلة ما في اتصال مع الكمبيوتر. الأو يعني مثل ما بعرف أنا إنه هذا للكامبوس. المشكلة الأخيرة اللي هي علبة الفيوزات اللي بقلب الموتور. هلا ريد علبة الفيوزات بقلب الموتور مهمة جدا. كمان هون نيبل شاينفيفا هذا ضوء الضباب يمين وشمال ما قلنا عليه فيهم. أنا السيارة ما عم تضرب مارش ولا عم تدور. خير، أنا حشوف شو حنعمل وإن شاء الله نخبركم شو بيصير معي. طريقة الفحص تبعيتي أنا بشيل كبل البطارية. أنا حاطط هذا على الشارج بس، يعني بشيله وبفحص الكامبوس. تحط هالمكنة وفيك تفحصهم دوري. حكينا في هذا الموضوع احنا. هون عم يطلع معي 63. هو لازم يكون 60 بس هيدي بيسموها تولرانت، يعني معقولة 63 اوم. اصبح الكامبوس شكله من هون هلا حاليا ماشي بشي. بدي افحص انا هلا الكمبيوتر اذا وصل له كهرباء ولا لا، اذا عم يشتغل نظامي ولا لا. يا جماعة الخير، حبيت اوضح هلا هون شغلة. مثلا هيدي الخريطة، هاي السيارة من 2010 ل 2017 ديزل، الموتور كود تبعها، وهذا هو من شركة البوش اديتسي 17 سي 10. اول شغلة انا يعني من ناحيتي انا كيف بفحص، بتطلع على الخريطة. مثلا هي قد ما كانت كبيرة الخريطة ما بيهمني امرها، بيهمني امر الفيشة اللي هي للكهرباء. نرجع على التوضيح مثل ما حكينا. انا بيهمني هلا الكهرباء. اذا بنطلع على المنطقة هيدي هون بنلاقي في لونين، لون اسود ولون رمادي. بس اللي رايحين على هون تقريبا الاغلبية اسود. شو اللي بيخلي هون يشتغل كله سوا؟ هو خط واحد. اذا بنلاحظ عليه هذا الخط 28 بيعطي بارد لهالريلي اللي بقلب البي اس اي تبعيت علبة الفيوزات بالموتور، وهي اخذ كهرباء منهم. اذا تكت الريلي، اكيد انا اصبعي ما نجيب لنا شغلة هيك اوضح. بسم الله. يعني نرجع من عيد 28 عاطي بارد هوني، تمام. هلا هون اذا بنرجع لورا بنلحق هذا الخط اللي فوق، بنلاقي اخذ كهرباء على 30، يعني كهرباء 30 مباشر من دون مفتاح. جي لهون مكفى على هذا الفيوز اللي هو لونه اصفر 20 امبير. نرجع لموضوعنا. هذا ليشتغل اخذ كهرباء، بده اصبح بارد. الكمبيوتر بيعطي بارد لهون، بتك الريلي بتعطي كهرباء لهون، وبنفس الوقت بتعطي كهرباء على رقم 2 ورقم 5. 2 5. وهيدي هون منلاحظ انه اخده هي بارد من جوا. هون فراغ، اصبح هي اخده بارد، بدها بلوس. بنفس الوقت بتك هيدي بيعطي هدول على 6 و18 و30 وواحد كهرباء. اصبح في بالفيشه في فيشه تانية لونها رماديه كمان عم يطلع كهرباء على الفيش. اصبح انا هلا اذا بدي هون علي اول شغله بفحص رقم 28. شو لازم يجي عليه هذا؟ اذا الكونتاك مطفي، اذا مطفي الكونتاك لازم يجي عليه هذا بلوس ناريه. ليش؟ لانه عم يجي من هون بفوت بالمغزال تبعت الريلي وبكفي لهون. احتمال هو الريلي بقلب البي اس اي جوا مضروبه، احتمال هذا الخط مضروب،
بقى انا مشان ما اقعد افحص هدول كلهم شي ساعة زمان، بختصر الموضوع وبفحص اول خطوة هون. لازم يجي عندي 28، لازم يجي عندي كهرباء. اوكي، واضحة الفكرة. ساعتها انا وقت بعطي بارد بتك الريلي، بصير فيني افحص على رقم 2 ورقم 5 والى اخره. اصبح هلا المهمة تبعتنا رقم 28 نفحصه. اذا بيجي انا لهون هلا بتلاقي كمان هون موضح لي بالالماني انه هون للكهرباء. بيقول لك اذا اوس تسنونغ اوس، يعني انت مطفي الكونتاك، مطفي المفتاح، لازم على الآ 28 اللي حكينا عليها، الآ هيدي هي هاد 29 هاد 28 هون، لازم يعطيني 12 فولت هون. تمام؟ منلاحظ هلا وقت اللي بتفتح كونتاك، هلا هون مطفي، اوس يعني مطفي. يلا بتعلموا لغة ألماني شوي. هون مكتوب تسنونغ ان، يعني مفتوح الكونتاك. هون تسنونغ ان هو نفسه A28 A28. وقت اللي فتحت كونتاك صار عندي صفر. ليش صفر؟ لأنه الكمبيوتر الاي سي او عطى بارد، ساعتها بده يطلع معك 0 فولت. تمام؟ هي مقبوعة على الفيشة، هي مقيوم الفيشة على رقم 28. لازم هلا هو مطفي الكونتاك يعطيني 12 فولت. انا هلا حوضح اكتر. حط الكمبيوتر هون ونشوف الفيشة مع بعضنا، لانه بدي اطفي التليفون شوي. تمام، هيدي الصورة اللي هلا شفناها على الخريطة، رقم 28 مثل منك موضح هون. هون موضح لنا يعني الفيشة هي اذا بده يركب هيك نشوف هدول هون التخان، وهون كمان. اصبح انا اذا بقرب الكاميرا في عندي ارقام هون، ما بعرف اذا مبينين عليكم. هي هلا بينت. منلاقي هون مكتوب عنا 29 28. انا حاطط الابره صح، حاطه على 29. واذا منلاحظ يا جماعه انه ما في عندي هون، ما في عندي كهرباء بالمره. اوكي، بدي اشوف هذا الكابل وين رايح على البي اس اي، اي فيشه منهم هون. ونفس العمليه شوف اذا واصل كهرباء ولا لا. اذا واصل كهرباء بده يكون في عندي قطع بالكابلات 100%. نرجع على الخريطة. أنا هلا هون فحصت، ما كان في شيء نهائيا. على رقم 9 هون، هلا هون ما في عندي ألوان للأسف، بس منا مشكلة. رقم 9 عندي الفيشة هيدي لونها سوداء، 28 بينز، يعني 28 بينز. شو هدول؟ الحبسات، يعني 28 بينز. هلا أنا بشوف وينية أي فيشة لونها سوداء، وبدي ابرم على رقم 9 وشوف اذا جاي كهرباء ولا لا. لازم يجي كهرباء هون. اذا كان في كهرباء هون عندي قطع بهالخط هون. نرجع على علبة الفيوزات. هيدي هي علبة الفيوزات. اذا منلاحظ الالوان، لتنعرف الالوان، اللون هو هذا، هو بهمني الامر، وانا هذا اللون الاسود هذا. الثانية بعتقد لونها بني ذهبية، الله اعلم. هيدي بني. تمام. وهون عنا بده يكون كمان لون هو رميدي مشان ما نضيع. اوكي، هلا انا حرجع هدول محلهم. مطفي الكونتاك، مطفي الكونتاك. بيهمني انا هلا شوف الخط اللي انا بدي اياه، ابرم على رقم نسيت شو هو، هلا بشوفه وبرجع بصور. هيدي الفيشة اللي حكينا عليها، ورقم 9
إذا مبين علينا هون رقم 6 7 8 9، هذا هو لازم يجي عليه هلا كهرباء، هي ومطفي الكونتاكت. أنا حطيت هلا هون الكابل إن شاء الله ما يفلت. حاطة فيها هون، هلا بشكها هون. محطوطة هذا الكابل في كهرباء. يعني هلا إذا بعطي بارد لازم تتك الريلي هون عادة. نسمع اصبح هون المشكلة. اكيد انتو هلا اكشفتوا العطل، في قطع هذا الخط الرميدي هذا الصغير مدري وين في هون قطع. انا هلا حظلت هون ونشوف اذا في عنا مشكلة ولا لا. الخير يا جماعة الخير، الف مبروك. بين معي الخط هو مقطوع، ما بعرف اذا مبين. نرجع الضوء لهون، هذا هو. شايف الكم خلي عليه. هذا اللون الابيض هذا جيتها مي هون كتير ومفلت. رح اوصله وشوف شو بصير معي ان شاء الله. هلا انا وصلته هون هيك مؤقت، نشوف اذا هلا صار يجي على بارد. كهرباء بلس. هلا وقت نفتح كونتاكت هذا بيعطي بارد لهون، وان شاء الله خير. اكيد وانا متحمس لنشوف اذا حتدور. بسم الله. اي ما شاء الله دارت، الحمد لله رب العالمين. هذا هو الموضوع. هلا انا مثل ما حكينا متعود عليها لهيدي المكنه. والاوتل هلا كمان حانزل شوف اذا بيفوت عليها كمان ولا لا. اللي بيحب يكفي الفيديو ان شاء الله خير. مشكلتي انا هلا انه السياره ما كانت عم تدور ودارت الحمد لله. وارجو ان ينال الاعجاب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا جماعه الخير، هلا انا عم بعمل لها سكانر، حاطلع اعمل تجربه. هذا اوتوماتيك بريم سيستم ديفكت. اول ما كتب لي السياره صار لها زمان واقفه. ما بريم سيستم ديفكت، عفوا. هيدي وقت عم يعمل هو سكانر ما لازم تتحرك السياره، بس ما بيأثر. اطلع جربها بس جوله صغيره. هذا الجيب اللي رحت فيه على تركيا صاحبنا. اطلع ان شاء الله خير.